عزرية بمصقلات الحديدي تارد وترد سلة السيف شامان عزوتها للرجم حزام رصدي هم في الهوى الراس جمع الغضبان جوابر عن حقنا ما نحدي إلى التقى في الضيق خيل وفرسان. بسم الله شهد لنا لذره فعل وكيد قول على فعل ولا الفعل برهان قول على فعل ولا الفعل برهان ابشر بعزك يا ابن عم عضيدي في كل بيت لا دليل وبرهان دامك ولد من طيب ذكرى شهدي كرامته لضيف حيل وقعدان يا ابو حماد واخذ الكلام الوكيدي مثلك يصوغ لها الشعر قلب ولسان جوابرن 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 عن حقنا ما نحدي الى التقى في الضيق خير وفرسان شهد لنا لذله فعل وكيد قول على فعل ولا الفعل برهان قول على فعل ولا الفعل برهان نسر عقاده من قديم وجديدي ما بين عايض وزنات ورغوان جداني اللي ينزحون الضديدي يوم المغازي والمعارك والاكوان تاريخنا حفل ومجد تليدي تشهد شهد لنا لذله فعل وكيد قول على فعل ولا الفعل برهان قول على فعل ولا الفعل برهان عزرية بمصقلات الحديدي ترد وترد سلة السيف شامان عزوتها للرجم حزام رصيدي هم في الهوى الروس جمع الغضبان جوابر عن حقنا ما نحدي عقب السلام الدله تمهج لها يبني خواها طالع قالب عود الازرق والسنام واسم للبر والغنم نكرم لها ابو عيض حمد يسمع كلامي عقب موته فالبلال والسوايا تكرم الضيفان عالي المقامي دال بدعة العشاء ذبح العشاء مثل ما هم قد بحت لا نعطامي ضرب ضيافه ليسنا عالبيضاء عمره عشر واربع عوامل ناطح اللي بندقه يسمع اعواها
اخطاها صار له راحه مع قلب الاسام من كثر ما حاب غلب احدثها اسمعوا يا اخوان لغب تبقى وسامي فاسخر احفاده ويا خبري تباها فاسباب العزره بضيفنا الاحجامي مرحبات الحيبه تسمع صداها تلت من جالها يبري خواها طالع كان الحود الازرق والسلامي واسم الفل والغنم نكرم لحاها وتبو عي محمد يسمع كلامي عقب مراته فالاعلان ومستواها تكرم الضيفان علينا المقامي لا لقد عقب العشاء تبحى العشاها مجل ما هم يذبح اقلال العظامي للضيوف اللي يسير عبي يقراها عقبه اعلانه تعدمنا قطامي تشبهه ولا الحبابي مهرباها تكتين عمره عشر واربع حوامي ناطح اللي بندقه يسمع عواها الجري ما قاتل وارضا ما يرامي والحكم ما دونه تكسر اخطاها من كثر لك دام بل والعر عصامي سمعه اللي كان ما يسمع نداها كان لما يرمى تقدم لنا مامي قال نفسه سلم البندق وناسك بس تلامي من يا خلاف من يا حصوب الخدا قدها سبعة لنضاوي بالظلامي صوبك ايمان امها ويسهاج حماها عقل اللي هم جلبها بالنظامي واربطوا لطلب بطلب بصراها تكلا خمسة من السود الحزامي ودلوا لسادسة تبعات اخطاها صار له مرحبا بأهل المواجب وفينا الشباب مرحبا ترحيبة طبعنا ممن لها مرحبا في حفلنا يا رجال ما تبر كل طيب مرحبا به ويدي سلها مرحبا في حفلنا يا رجال ما تبر كل طيب مرحبا به ويدي سلها مرحبا من غايب ما تمنى الحضور مرحبا ترحيبة حضرت في حلها مرحبا بأهل المواجب وفينا الشباب مرحبا ترحيبة طبعنا ما ملها مرحبا في حفلنا رجال ما تبر كل طيب مرحبا به ويدهس لها مرحبا من شاعر سابح سبع البحور لا بغى جزل المعاني في كره دلها لا بغى جزل المعاني في كره دلها شاعر له تغيب فله فرع الذنب يحبك بيوت التجامل إلى مرهبها مرحبا باسم العزرة على مر العصر في قمة المجد ذا محلها حنهل الرجمه للعز موبنا الندوم حنهل بالوسيوف الحداد سلها من حربنا عزتي له توله الدبور نوهده وديرته لازم نحتلها نوهده وديرته لازم نحتلها وعقيدانا تسهج القمة والكل بخبر وبغينا حاجة طبعنا لا اعتزينا رحمة الله لا
مرحبا في حفلنا يا رجال ما تبوك كل طيب مرحبا بهو يده سلها مرحبا من شاعر سابح سبع البحور لا بغى جزل المعاني فكره دلها لا بغى جزل المعاني داد سلها من حربنا عزتي له توله الدبور نوهده وديرته لازم نحتلها نوهده وديرته لازم نحتلها وعقيدانا تسهج القمر والكل مخبر ومبرينا حاجة الطبع لا نوصل لها يا سلام الله علينا يلا يا من نشر من سبب نخصمنا موتات من غلها ما بسم الله أبدأ في البداية قصدي
ولا رضاه، والحمد لله بعد الرضا والنعيم، وصلاة وسلام على الأمي العربي خير الورى أجمعين، صلاة وسلام دائمين إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية تهتز فرحا وسرورا برؤيا هذه الوجوه الطيبة والتي نسأل الله أن يديم عليها الفرح والمسرات. باسمي وباسم أصحاب الحفل نزف بكم أسمى آيات التهديد، فمرحبا تلفت مرحبا ثم مرحبا ثم مرحبا، مرحبا على الرمال وعلى الأرواح الغيبة، مرحبا بكم كل باسمه. أهلا بكل من أتى بالفريق متجسما على السفر ليحضر هذه المناسبة الثانية. أهلا بكم إخوانا أصحاب بهذه الليلة السعيدة، أدلجتم صدورنا بحضوركم رغم حرارة الأجواء، خير ما نبتدي خير ما نبدا به ايها الجمع الكريم ايات من الجبر الحكيم مع القارئ سالم بن محمد الهلال. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما الآن مع الشعر والشعراء، مع شاعر العرب عملت المصالحة للدين. مرحبا يا
عليك بسلطانك تشرف روحك كل الصعيبات يا حلالها. مرحبا في حملنا في بداية حلقاه، مرحبا للحين عندنا في بشاشتنا تشاف، مرحبا بضيوفنا عند من لبى وطاب، يا رجالنا علي عندنا من زالها في حبل ناصر تقدم جعلها في الوجود مالنا على لازم الوافي الطيب، صدور طيب من طيب شاشه ومن زوده الزوز جيف وقيف اصرف في سوق بجالها. وانت يا ناصر اذا جبت طريق بقول والله ونعم بذكرك ويا نعم الفعول، كلمه في خاطري قد لها فتره الجور والبدايه دلتنا سبت لك فنجالها. يا ولد من طيب ذكره مع الناس المعروف اشهد انه له طبعه وعون للضعوف، جعل ابو عايد الجنات دايد الكوف يوم وجيران بيته يسر الحال. يا ولد من طيب ذكره مع الناس المعروف اشهد انه له طبعه وعون للضعوف، جعل ابو عايد الجنات دايد الكوف يوم وجيران بيته يسر حالها. بعد يمناه النديه بيبقى للرحل كانه الوشمي اذا طاح من عقب المحل، يرمته من خيره البلا وناونه محل لا يضيع تستوي ذبحه وجلاله. فعلي مناه النديه بيبقى للرحل كانه الوشمي اذا طاح من عقب المحل، يرمته من خيره البلا وناونه محل لا يضيع تستوي ذبحه وجلاله. ولد من نفر فعله ويبقى له صدى ما يهاب من المساري ومن كسبه العدى، لا ذكرت بحور عايض جوشي ما هدى تشهد افعاله وتشهد جميع اجياله. واتمنى فخر فعله ويبقى له صدى ما يهاب من المساري ومن كسب العدى، ولا ذكرت بحور عايض جوشي ما هدى تشهد افعاله وتشهد جميع اجياله. وكل ما فعله على اساس لا بده يبين، من ذكرت بحورنا ما نسيت الطيبين القبائل ذكرهم ينعرفوا في الدرير والمعاني كسرى خيم وطوال. صعب كلام مع الشاعر ابن حمد امير القاسم. على طول المدى يا مرحبا بحمل ناصر عند مزاره،
صحابة أسلام الشاعر يستاهلون. أما الآن مع الشيلة Thank you.
Oh, my God.
مرحبا في حفلنا يا رجال ما تبوك كل طيب مرحبا ويده سلها مرحبا من شاعر سابح سبع البحر لا بغى جزل المعاني فكر هدلها لا بغى جزل المعاني فكر هدلها شاعر له تغيب فله قم عذوب يحبك بيوت التجام من هنا من هبها مرحبا باسم العز راح على غنب العصار عزوة في قمة المجد ذا محلها ينهل الرجم أهل العز مو بنا الندوم ينهل بالوسيوف الحداد سلها من حرمنا عزتي له توله الدبو نوهده وديرته لازم نحتلها نوهده وديرته لازم نحتلها وعقيدانا تسهج القمر وعن كل خبر وبغينا حاجة الطبع لنا صلها يا سلام الله علينا يلا يا من نشر من سبب نخصمنا موتات من غلها ما نعيل ولا بد الخصم في وجه نثور مثل بركان يلاجع